السوشيال ميديا ايش قد ما هو حلو وايش قد ممكن الواحد يستفاد من عنده، ايش قد ممكن يكون مؤثر بالنسبه للشخص المقابل، على انه ممكن يحطمه ويحطم مجتمع وياه، وممكن انه يرفع من قيمته. رحالنا اليوم زار أكثر من 50 دولة، نقل لنا تجاربه بين الشعوب برقي وجمال، وبنفس الوقت هو رجل أعمال ناجح. خلينا نرحب اليوم بهادي. رمضانك كريم. رمضان كريم. شلونك هادي؟ شكرا جزيلا، والله تمام الحمد لله. تمام. 50 دولة، 56 بالضبط. مدينة، منطقة، شعب، ترك بيك بصمة ليومنا هذا مستحيل تنساهم. يعني اكثر دوله انا استمتعت بيها وشفت انه تكون غريبه تنزانيا، دائما انا اقول حلو. تنزانيا. أوكي. عشت فيها اكسبيرينس مختلف جذريا، من السفاري، من الشعب، من الجزر اللي بيها، يعني ما كنت اتخيل هذا الجمال. ف يعني رحت على بلد كان بالنسبه لي غريب، بس شفت من اجمل البلدان اللي سافرت لها هي تنزانيا. كعراقي زرت هاي الدول وهاي القارات، شنو أكثر شيء واجهك كصعوبة؟ يعني صعوبتي دائما، اصعب شيء كان عندي دائما الحصول على فيزا الدوله اللي اقدر اسافر لها، هاي كانت دائما معاناه. زين، وبالنسبة لفهم الثقافات، اللغة، مرات نتعارض، مرات نتصرف تصرفات بالنسبة لبعض الدول خاطئة، شلون قدرت تتعايش وياها؟ يعني انا عاده قبل اسافر اي دوله اسوي فد سيرش كلش بسيط عن هاي الدوله، شنو اللغه اللي يحجوها، شنو عملتهم، شنو تفاصيل، شنو المدن الحلوه اللي موجوده في هذا المكان، تجارب سابقا اذا احد رايح اشوف يوتيوب معين عن هذا، فاثقف نفسي نوعا ما عن هذا البلد. تنزانيا طبعا ابدا ما كنا نعرف اي شيء، يعني رحت ويا بن خالي، فاحنا رحنا ليله قبل احنا قاعدين بقهوه، قلت له انا ضايج كلش ولازم نسافر، فقعدنا حجزنا، شفنا انه كانت بدون فيزا، فحجزنا تيكت الزنجبار ونزلنا بزنجبار احنا كل شيء نعرف، ومباشره من المطار بدا الاكسبيرينس وكانت حلوه. أنا اللي أريد أعرفه أكثر، رجل أعمال ناجح هاوي لجمع الأنتيكات بشكل مبالغ به هادي. طبعاً بما أنه أصدقاء فأنا أعرف هاي الأمور مالتك. متحف. المتحف اللي حديثاً حولته إلى قصر جميل جداً، قصر عالية، بالإضافة إلى السفر، هذا كله جبته وسويت بيه محتوى وصرت صانع محتوى. شلون طلعت بهذا الخليط؟ بشكل عام كبيج خاص بي مهدي اخوي، هو كان عنده سوشيال ميديا قوي ذاك الوقت. انا اول سفره من دا اسافر تنزانيا قال لي خل اسوي لك انستغرام وانشر زين. هناك، يعني مشان شيء حلو. عندك. فهو علمني انه شلون اسوي الستوري وشلون اسوي، فهو سوالي. فانا اول ستوري نزلته انا كنت بتنزانيا، ومن ذاك اليوم بدا الانستغرام، فسوالي الانستغرام وهو سوالي الاسم وكل التفاصيل وعلمني شلون انزل. هو اول بوست اصلا نازل بالانستغراماتي هو كان تنزانيا. من سافرت وشفت انه الناس قامت تسال هوايه اسئله عن البلدان اللي انا مسافر لها، مثلا هذا شنو، زين هاي شنو فقمت احس انه انا يعني صارت مسؤوليه، احاول انه دا اوصلهم فد معلومه ممكن انه ما واصلت لهم. او حتى اليوم اليوتيوبريه عاده من يسافرون هو يراوي البلد من جانب اللي هو دا يشوفه، ما يطب بالدرابين الصغار اللي موجوده داخل البلد، او ما يعيش بالفنادق اللي هي الناس البسيطه عايشيها. دائما يستقبلوهم احلى استقبال، ودائما يقعدوهم ارقى فنادق، ودائما فما يشوف طبيعه الشعب شلون عايش. بس مو تخوف؟ يعني هم نوع من الأمان أو حسب الدول، حسب الدول، بس يعني اكو دول خطره نوعا ما بعض المناطق من عندها، بس هي بالعاده الصبح تكون امن. بالعاده مثلا رحت ما ذكر يا دوله، قالوا لي بالليل ورا الثمانية لا تطلع. ماكو يعني مثل بغداد 24 ساعة. صدق ماكو. الطلعة ورا ال 12 تحلى أصلاً هنا. يعني مرة رحت شهر بالصين صار بي يعني هومسك، يعني هالقد قمت اشتاق للدوملة والاكل الشعبي، يعني هذا واقع. يعني مرات اقعد بامريكا الساعة 8 بالليل اقعد بباب البيت، يعني ماكو ولا بشر يعبر، حتى واحد بس يباعه مثلا دي عبر منا لهنا، ماكو هيجي. أنا كانت مشكلتي عندهم بالضوايات، اي ماكو. مع إنه إحنا كهرباء عندنا تنقطع، بس لكن بنفس الوقت المدينة منورة، يعني أكو ضوء، أكو حركة مثل ما تقول. أو إحنا بيوتنا يمكن مستعد يصرف أبو البيت أكثر حتى البيت كله مضوء، صح. هناك عكس. عكس هيك شمعة صغيرة. شمعة صغيرة دا يوفرون. تفاصيل حلوة تخلينا نربطها بصناعة المحتوى.
إيش قد تشوف اليوم صانع المحتوى الهادف مظلوم بالشارع العراقي أو ويا المشاهد؟ هو أكيد مظلوم، بس الظلم بسبب الناس اللي دا تتابعه. الناس يا واقع إنه ناسية مدى تحب المحتوى اللي هو ممكن يكون مفيد. هذا يعني أنا أحكي عن نفسي، مرات أنزل فد فيديو يكون بالنسبة إلي أشوفه جدا بسيط. يعني مثلا نزلت فد فيديو هيك شخص يشلع أسنان هذا شفته. بالمغرب شفته. يمكن صاعدين فوق ال 40 مليون مشاهدة. ما فد فيديو شخص قاعد وأسنان هيك ما مطشة. استغربت، ما قلت ليش حبوش؟ ما أعرف يعني، وكنت أشوف إنه تاجات طبعا، يعني ما أعرف فوق ال 500 ألف شير يمكن صاير عليه. كنت أشوف الشيرات تطلع عندي كان كلهم دكاترة أسنان هم اللي مسوين شير عليه. بس الفكرة إنه مثلا مرات أنزل فد محاضرة معينة، فد شيء مفيد عن البزنس، فد شيء مفيد ممكن إنه هذا صدق كملوا لي الفيديو يفيدهم لخطوة معينة، شوف إنه جيب 5000 مشاهدة 10000 مشاهدة. زي ما هي أصلا خوارزميات النشر على مواقع السوشيال ميديا تقول لك أكو أوقات معينة، أكو وقت ذروة وغيرها من الأمور، ما تفكر بيها؟ يعني أنا ما نظرت بالبيج مالتي على إنه أسويه كبزنس. أنا عندي بزنسي الخاص، هذا أنا دا أسويه على إنه أفيد الناس معلومات معينة عن بلدان ممكن تفيدهم، أو ممكن إنهم ما راح يقدرون يسافروها، أو صعوبة الوصول لهذا البلد. فما كان الفكرة عندي إنه إيش قد يكون مشاهداتي أعلى، حتى ممكن إنه شنو اللي أستفاد من المشاهدات. يعني ما I don't care يعني. إنه يعني تشوف قليل مستمر خير من كثير منقطع. ممكن ونفس الوقت انه ما احس بفد مسؤوليه انه انا تجاه الناس انه لازم انشر لهم. انا اليوم عندي شغلي ووقتي وحياتي، وكلش احترم متابعيني لانه احبهم، لانه هم اليوم هم دا يكونون سبب انه انا اليوم استمرارية. غير الاستمراريه انه استمتع من اصور فد فيديو او فد شيء معينه اصوره بكواليتي اعلى. إيه. اليوم مرات من يريد يدز واحد فيديو صديقه ينشر هيك، بس من يريد ينشر فد شيء ممكن يسويه بروفيشنال اكثر ويهتم به اكثر. هي مسؤوليه، هي اليوم مسؤوليه حقيقه. السوشيال ميديا مرات اشوف انه ايش قد ممكن كلمه اللي احكيها ممكن انه ايش قد تاثر عند المتابع. يجي يقول لي انه يعني مئات من المسجات حقيقه كانت تجيني انه تغيرت مثلا من، خاصه من كنت احكي شيء عن البزنس او عن مشاكل اللي مريت بها خلال حياتي والصعوبات اللي مريت بها. يقولون ايش قد غيرت من حياتنا، ايش قد انه مثلا كان طاقه ايجابيه، ايش قد. فهي حقيقه انه واحد مرات يحس انه هي السوشيال ميديا ايش قد ما هو حلو، ايش قد ممكن واحد يستفاد من عنده، ايش قد ممكن يكون مؤثر بالنسبه للشخص المقابل، على انه ممكن يحطمه ويحطم مجتمع وياه، وممكن انه يرفع من قيمته. هذه احنا نشوف هسه العراق كله متجه إلى الرقمنة، بشكل يعني تحفيز المشتري، تحفيز البائع، رجل الأعمال وغيرها من القطاعات إنها تتجه للرقمنة. إيش قد تعتقد إنه هاي التقنيات دا تفيدك رجل أعمال وبنفس الوقت بالسفر؟ بالسفر هو اهم شيء بالنسبه لي، لانه انا قبل لا اسافر ان كان اي دوله بدي اسافرها، انا قبل لا ادخل على اي ابلكيشن اللي يعني مثلا استخدمه بشكل يومي، احجز الفندق، احجز السياره، احجز الطياره، احجز كل شيء اللي اريد اسويه. حتى الاكتيفيتي اليوم ممكن انه هواي من عندهم صارت اونلاين، حتى واحد لا يوقف باللاين. من ضمنهم حتى الحج، حتى الحج وزيارات، صارت هاي الأمور صارت كلها عن طريق صح. بشكل عام اليوم واحد ممكن انه يعني انا اتذكر قبل يمكن 17 18 اكثر 20 سنه، من سافرت مره يعني لازم الخريطه وافتر بالبلدان، افتر هاي المنطقه السياحيه، بعدين اسال اريد اروح لهذه المنطقه شلون اروح، يقول لي اصعد مترو. يعني مستخدم هواي تطبيقات تساعدك بحجز التذاكر. وهل يعني نزلت على تليفونك تطبيق رحال لو بعدك؟ طبعا انا اليوم بالنسبه لي كرحال انه اسافر لازم استخدم ابلكيشن معين او بالنتيجه تقنيه معينه للوصول للهدف اللي انا اريد اوصل له. اليوم سمعت على هذا البرنامج حقيقه افتخرت وراولي جزء من عنده. حقيقه فخور انه اكو هيك شغل بالعراق. زين، لو اليوم قلت لك انه هادي حيكون رحال مع رحال، شنو الوجهة اللي راح تختارها؟ اني كلش حاب اروح كوبا وامريكا الجنوبيه بشكل عام، يعني كلش حاب اروح لها، وهالسنه مخطط انا اروح يابان. اوكي، اذا رحت يابان قول لهم الرحال ياخذوني وياكم. والله بعد منتظر وعدهم شو هذا رحال حجزه. مو تروح وحدك انت تجينا اطلب نصير جروب. بس لازم تكونين مثل ما اسافر انا اسافر كلش باك باك اي بالضبط، يعني ماكو جناطه حلو. جنطه لا هيك انا في اي ما بي وهاي أي. الامور.
يعني طالعين من ميس عنبر تكوني ميس ونسافر هيك سفرة سبورت. الفرق كلش كبير من أنا أسافر كبزنس مان وأنا أسافر كهادي رحال أو كمغامر. طيب أنا أحب أكبر فرق الفرق الأكبر إنه أنا اليوم هناك لبسي رسمي، طريقة شغلي، شخصيتي راح تكون مختلفة، مودي راح يكون مود شغل. من أسافر كهادي أنا أروح أعيش ويا الناس الاعتيادية اللي هم يشكلون دائما بكل البلدان فوق 95% من الشعب. أشوف الناس شلون دا تعيش، أشوف الناس ايش تاكل. أنا اليوم مثلا هادي مع أنه أملك عدد كبير من المطاعم وأملك ممكن واحد من أفخم المطاعم، بس الشيء اللي أحبه كهادي أحب الفلافل، أحب الأكل الشعبي، أحب أكل الشوارع. فنفس الشيء أنا أجربه بالدول، ودائما هو يكون أطيب شيء دائما هو اللي هيجي، وواحد يشوف طبيعة الناس الحقيقية شلون عايشة، شلون تضحك، شلون تعرف على ثقافات وشعوب. يعني يمكن هم الروح الحقيقية لهاي الدولة. إن تريد تعرف أكثر الثقافات الحقيقية تروح بالدرابين بالضبط حتى تكتشفها. صحيح، واحد يشوفها، يشوف طبيعة البشر شلون عايشين، وصراحة صدق يستمتع. يعني أنا بالنسبة إلي السفر أعتبره مدرسة. أكيد غير فلاسفة غير الانتيكات، بس هي سفر مدرسة. تدري إحنا بثقافاتنا أصلاً إذا ترجع حتى للأمثال، ترى هي الأمثال جزء منها كبير بسبب السفر. يعني تعرف صديقك الحقيقي بالسفر، من عاشر القوم 40 يوماً. ففكرة السفر والتجوال أنا أشوفها يمكن هي جزء أساسي من بناء شخصية. يعني جميل إنه كل فترة الإنسان يحدد له مبلغ مادي ولو كان بسيط، إنه يطلع ويكتشف ويتعلم أكثر. إيش قد تعلمت أنت من السفر؟ خاصة خلي يغيرون الدول. احنا مشكلتنا الأساسية انه اكو كم دولة اللي هم مداير العراق للسهولة. من اقول له زين ليش ما تروح فلان اخاف نضيع، اخاف زين. هو انا دائما اقول لهم ما دام جواز والفلوس بيدك فانت بامان. صحيح، كل شيء ما يصير لك، انت ملابسك ضاعت عادي اشتري لك بنطلون ثاني، يعني ما راح يصير والله صح. فشي. يعني هو عن جوازي وفلوسي ما دام بجيبي فانا اعيش حياتي جنطة تي شيرت. يعني هواي يقولوا لي انه زين ليش ما تغير ملابسك. انا ما مسافر حتى ابرز ملابسي، عندي بالكنتور ملابس اصور لكم لا يعني انا اليوم اسافر تي شيرتين 3 وكم جينز، ومن هناك اشتري لي كم حاجه، ويعني هذا اللي تكون سفره مريحه سريعه. هذه شنو هي أهم الأشياء اللي تنصح الإنسان ياخذها وياه بالسفر؟ رفيق السفر. رفيق السفر أوكي. يعني ممكن انه واحد كلش يتنغص بالسفره وتطلع من عينه، وممكن انه يستمتع استمتاع ويا هذا الرفيق. السفر هو مثل ما قلت المثال اللي قلت انه واحد يعرف صديقه بالسفر، انه يعني واحد لازم يتحمل بعض. انا يعني ممكن احب الصور فهو يتحملني ياخذ لي صور، انا اتحمله ممكن هو يحب مثلا. فشخص اللي يعيش وياك هذا الجو، انه مثلا ممكن انت ما تحب هوايه تنام، ممكن تحب فلان شي يكون وياك رفيق سفر، هذا اهم شيء. الباقي كله ممكن انه يسهل بالسفر، بس رفيق السفر. حبيت هاي الفكره، انا احب اسافر وحدي بس راح اجرب هاي الفكره، بس اجد الرفيق الصح. هلا طوكيو حنكون يعني جروب، اني اخر شيء انتم حتطلعوني من هذا الجروب. شكرا لك هوايه، وكانت رحله جدا جميله وياك. شكرا لك، الله يسلمك. شكرا لك.